نفس الراح للمستشفى بالليل، اخوه اللي مسوى حادث يلقى لمه، ويلقى بنصهم الدكتور محتار ويدور من هو النشف دمه. هنا صرت ما بين احبه، الله عليكم، صرت ما بين احبه ورايده وياي، وصرت ما بين احفر له واطمه. نفس الراح للمستشفى بالليل، اخوه اللي مسوى حادث يلقى لمه، ويلقى بنصهم الدكتور محتار ويدور من هو النشف دمه. هنا حكي العيون، الله عليكم، الله عليكم، كل وقت الله عليكم، الله عليكم، شكرا جزيلا. نفس الراح للمستشفى بالليل، اخوه اللي مسوى حادث يلقى لمه، ويلقى بنصهم الدكتور محتار ويدور من هو النشف دمه. هنا حكي العيون يصير مكروه، والاصعب لو سمعت هنا حكي العيون يصير مكروه، والاصعب لو سمعت المات شسمه، والاصعب بعد صوت الله يرحمه التاجر.